السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت بوصفة جديدة اللي هي وصفة مرطب الوجه ومقشر الوجه، غوماج وماسك او ميم طون. نبداو على بركة الله. الغوماج نسحقو تلوة تاع القهوة واللحظة وحبة فرماج اللي كاينين الناس يقولوا لها نيدو، والفرماج ديروا لي يعجبكم، والتلوة ما نديروش قهوة نورمال اون بودر باسكو القهوة نورمال تجرح البشرة. ولو ماسك نسحقو فيه مغرف حسل، ونسحقو فيه مغرف كركم والليم. انا ندير عيني ميزاني دونك حاجه ما تكونوا موالفينها، ماشي كيما حاجه اللي تكونوا خطرتكم الاولى تجرب العبر. ونبداو على بركه الله. مول البنات راني خلطت القماش تاعي، درته بيدي باسكو من نسيت نديره البانسو اللي ندير به جاني شويه ثقيل وصا برون دو طون، ماشي كيما بيدك فيت في وتعرف غادي نبداو ان شاء الله. انا غادي نسيي فوق يديا باسكو الغالب ما نجمش نبين وجهي، نروحو نولي راجلي هو اللي ما حبش، قال لي تنجمي ديري قناه مي الغالب ما تبينيش وجهك، الا ما تبينيش وجهك نجمي ديريها ونحترم الراي تاعه. والبنات ها فوالا القماش تاعي باش تشوفوا غايه. سجلتها ديجا هاد لا فيديو، سجلتها وما طلعليش فيها الصون، سي بوغ سا راني نعاود نسجل فيها دروك في الليل. سجلتها في النهار وكاع مي ما طلعتليش فيها الصون للاسف الشديد. ونبقاو نقومو في الوجه تاعنا مع حركه دائريه باش الوجه تاعنا يستنفع، يدي هادوك الفيتامينات اللي رانا دايرينهم كيما الكالسيوم كيما الكافيين يتو يدخلوا في البشره تاعنا. وماذا بكم البنات توجور من ديروا غوماج ديروه من تكونوا في الحمام باسكو النسامات يكونوا محلولين، ولو ماسك توجور من تخرجوا من الحمام عاودوا ديروه باسكو كيما قلت لكم توجور النسامات يكونوا محلولين، يدخل فيه ويتنقل الوجه من الاعماق ماشي يقعد. ولا سيرتو تانيك ملي تكونوا عندكم خرجه ولا باغي ديري مكياج ولا ديري هاد الوصفه اللي عطيتها لك وديري فوقها المكياج، توجور الوجه تاعك يبقى يلمع يولي شبابي تولي عنده نظره شابه. بون البنات راكم تشوفوا كي راني نحك فيها كي حركه دائريه باش او ميم طون تانيك الدوره الدمويه تاع الوجه تاعنا تبدا تدور غايه يتو دي فوا تكون ثقيله ولي تكون فيها لاكني اللي يكون فيها الحب ما تحكش كيما نقولوا هاد لو غوماج هذا باسكو يجرح لها الحبه ويدير لها تهيجات في البشره. ولا بنات انا هاني غسلت يديا، غسلتها باش تشوفوها كي ولات، سيوه وشوفوا كي يولي لكم. هو غير ديجا غير في لو غوماج وجهك تحسي بيه رطب. شوفوا لا ديفيرونس اونتر هادي وهادي، شوفوا هادي اللي ما درت لها والو وشوفوا هادي هاهي اللي راني دايرت لها لو غوماج. وغادي نديرو دروك الماسك تاعنا ان شاء الله. بون البنات الماسك تاعنا اللي قلت هو متكون من 3 مكونات اللي هو الحسل والكركم والليم. انا نديره والبنات اللي فيه قلت بزاف البنات بون شيرات اللي تعرف باللي الكركم تاعها يطلق بزاف الصفوريه صافدو حر كيما نقولوا راهي عارفته باللي ماشي فيه ملون غذائي، ما ديرش بزاف باش وجهها ما يقعدش صفر. يا هو في الحق من تغسليه يروح الاخرها باش تشوفوا في الحق من تغسليه يروح، بس خصك تغسليه 2 فوا ولا 3 فوا باش تروح لك هذيك لا كولور. سي بور سا البنات راني وليت لكم بعد ما نشف شويه. وي ماما لا ما كاش لا دوش دروك بنتي لا
قلت لكم راني وليت لكم بعد ما نشف الكماش تاعي توجور تخلوه من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، ما تفوتوش 15 دقيقه باسكو الا كانت حاجه تنفع تولي مضره للبشره. ها فوالا، عاودوا تاني ديروا له هاد العمليه تاع ضو الحركه الدائريه، ومن بعد كي نغسلوا وشكم غادي نغسلوه ونولي لكم. البنات حاولوا نغسل فيه. شوفوا الشيرات هايله قعدت صفريه شويه في يديا ماشي بزاف، ماهيش تبان لكم انا راهي تبان لي بصح. شوفوا النتيجه كي ولات، النتيجه اللي راهي عندي بشره رطبه سيوه والله ما راح تندموا عليه. والوجه تاعي انا توجور نغسله بهذا الصابون افن ولا نغسل بلا غوش بوزي. سيرتو اللي عندها، ننصحكم البنات اللي عندها الحب في لاكني في البشره تاعها ومليح بزاف، لا غوش بوزي هو الميور كاع في لاكني. الصابون لا غوش بوزي هو المليح كاع في لاكني، انا جربته وعن تجربه وراني نقول لكم فيه نصيحه في سبيل الله، باسكو انا تاني كانوا ينصحوني بصح ماشي كاع كاينين اللي تقول لك صح وكاين اللي تقول لك لا. كاين تاني بزاف بنات اللي تقول لك كيما نبغي روحي نبغي باردون عندي واحد المبرزطه هنايا راها دايره الفوضى تانيك اسينات وسيوه. ونتمنى ان شاء الله النتيجه تكون مليحه. وتوجور من بعد من المرطب بيتو عندنا الزيت. انا دي فوا ندير ولد كوكو اشاك فوا واش ندير، ماشي اوبليجي غندير ولد كوكو. الزيت اللي عندك تنجمي ديريه، سي با اوبليجي لي تكون ماركه اللي توريها لك اليوتيوبرز ولا يوريها لك كاش واحد تروحي ديريها. دي فوا بحاجه تاع دو غيان دي تو تنجمي تنالي نتيجه مليحه. انا بور لانستون راه قدامي ولد كوكو، غادي ندير ولد كوكو سيرتو في الليل. البنات الزيت ديروه طاحت لي رفتها معليش، الزيت ديروه في الليل ما ديروهش في النهار، باسكو الا درتوه في النهار وسيرتو دروك السمش والصيف اللي تبغي تبرونزي مرحبا، بصح اللي تبغي توجور تقعد الوجه تاعها بيض كيما العرايس وكاع خطيكم الزيت في النهار، ديروا الزيوت في الليل. ولا ونقول لكم لا بروشين فوا ان شاء الله وفي وصفه جديده ان شاء الله. والبنات تهلاو في راسكم تهلاو في روحكم وعطوا شويه الراحه لنفسكم، باسكو انا وحده من الناس اللي ماشي متهليه في روحي، ما نكذبش نتهلا بصح ما عطيش الراحه النفسيه ما عطيتهاش. ونقول لكم تهلاو في رواحكم وبسلامه الى فيديو مقبل ان شاء الله. باي باي.